به ومن زكى نفسه وطهر. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر لله الحمد. أما بعد فيا معشر الإخوان، قال نبينا صلى الله عليه وسلم: إن لكل قوم عيدا وهذا عيدنا. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر لله الحمد. فاشكروا الله تعالى فيه بأداء صدقة الفطر، فإنها واجبة على مالك نصاب عن نفسه وطفله الصغير، نصف صاع من حنطة وصاع من تمر أو شعير. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.